العقيسي ولد درمول الشريف ولد الحي محمدي وافتخر سعدي. انت من مع مجموعه مازاغون مع عصام كمال والمجموعه كامله من غير الجروب ديال مازاغون. اشنو هما الجروبات اللي لعبتي معاهم؟ كاين مجموعات وكاين مغنيين. محمد دالي شاب خالد درنا معاه واحد لاشونسون مازاغون ديال شاب خالد لعبنا معاه. توليت مع ايمن السرحالي مع سيمادي مع سعيد موسكير بزاف مغني عندي عالمي. كاين جيبسي كين كاين ان شاء الله زناف جيبسي كين. لعبتي مع جيبسي كين؟ اشنو لعبتي مع جيبسي كين؟ عندهم ريبرتوار ديالهم في فيستيفال وجدة. انا اللي كنت لعب معاهم لاباس هما ذاك شيكو لا فامي. هادشي كلشي موثق هادشي كاينين كاين الصواح حجوج الدليل ماشي هادشي باش الناس يعرفوا بان راه ولد الحي محمدي راه ماشي 2007 بالضبط. لعبت معاهم كاين شيكو ولا فامي رئيس كاع ديك العائله ديال جيبسي كينغ. لعب درنا لا شونسون دويتو مع خوسي الفرنسي اسمه فويرا ديمي تاركي. المهم هاد الديسك المعروف درنا مازاكا. برافو عليك. لا برافو عليك. خوسي الفرنسي مع مغنيات بزاف. المهم عطا الله الخير عطا الله راك عرفتي واحد راه خصني نجبد ريبرتوار كبير ديال المغنيين اللي عندنا. سير نكملوا على هادشي. انت خديتي وسام ملكي مع المجموعه. أيه. الشعور ديالك وانت سيدنا كيدير لك الوسام ديالك في صدرك كي كتحس وكيحسيتي وشنو فكرتي في ديك اللحظه؟ شوف تكلم ليا انك كيفاش الوسام. لا هي شويه الوسام كيتركب وانت ولد درمول الشريف. هذا قبل هاد اللحظه ديال الوسام على كاين واحد دماغي كيدور واحد كنفكر بزاف د الحوايج وانا واقف. فاش كانوا فاش عيطوا لك ولا فاش عيطوا لي الاسم سيد العقيسي عادل فهمتي. يلاه شوف كانت هذا واحد التحيه المهم كبيره بزاف اللي ملي كندير التحيه وكنمشي عند القاصد سيدنا واحد لوطخاك ماشي خايب لوطخاك زوين بزاف لوطخاك اللي ماشي كيخلع تحس بانك ما كانش على البال ديالك. لا ما كانش على البال. ما يمكنش ماشي تصور حدا شي ستار مغني ولا شي ممثل ولا شي حاجه. ربع سيدنا صاحبي راه شي حاجه كبيره بزاف. طوب شي حاجه كبيره بزاف. ملي كتوقف قدامه كيشجعك وملي درتي الوسام زوينه بزاف داكشي لقي بزاف. وملي درتي الوسام وتسخرتي شويه الله تميتي غادي بديتي كتقول مع راسك شنو ضرك براسك؟ شنو نقول لك وليتي كتقول حسيت براسك بانك كاين. تقدر تقول لي وصلت واحد ماشي وصلت انا باقي هو عطانا ولكن وصلتي واحد سيدنا عطانا وسام باش شجعنا على اننا نخدموا قصر. ولكن كتحس بواحد المسؤوليه كبيره وثقيله بزاف اللي ماشي مع اي واحد اللي معطيك هذا الوسام. هذاك الوسام علقتي في الدار؟ هذاك الوسام مخزون في امان الله كنشوفو غير انا وكنمر وكنطلع عليه وكنبوسو. ملي كتشوف ذاك الوسام عاوتاني كتفكر ذاك الوقت اللي كنت ما كتنساش هاد اللقطه ولا اللحظه ولا هاد ديكوراسيون. ما عمر شي واحد ما يكذب على كذاب يقول لك لا نسيتو. راه شي حاجه اللي كبيره بزاف قمه هذه القمه بالنسبه لي انايا افتخار بزاف. ولما هديتيه خاطرك هديتو ما نكذبش عليك انا هديتو اول حاجه وهديتو ولاد درمول الشريف كاملين. ولاد درمول الشريف كاملين معكم عادل من مقهى عزبة حاليا. هما جزء مني وانا جزء منهم وحنا اللي بارطاجينا هادشي كامل قبل من اي واحد. وعادي عادي الراكي يفتخر بالحي ديالو ولو ساكن الان في مدينه مراكش. تبارك الله عليك سعدي وعيد مبارك سعيد. بارك الله خويا شفيق كبير ديالنا الله يطول عمرك. لا انت احنا خوت كبرنا مع بعضياتنا. كبير كبير كصحفي تبارك الله وكنحمل صغري ولكن عقل عليه لكن ديما النيفو طالع بزاف وطلع لنا الترابو وكنفتخروا به شفيق. ميرسي بوكو.